السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال لا ديريفابيليتي ولا الاشتقاق. ودونك غادي نبداو اول حاجه، غادي نبدا بداكشي اللي كتعرفوه ديجا قبل. دونك اول حاجه غادي نبدا بها هي ديجا في الاشتقاق راه مرتبط بالدوال. دونك اول حاجه هي ريزومي د الكور، هذه ماشي كور ديتايي. دونك غادي نشوف اول حاجه عندنا التعريف ديال الاشتقاق. شنو تيقول لي اف داله قابله للاشتقاق. اوكي، عقلوا معايا الديفينيسيون. دونك اول حاجه الديفينيسيون، اول حاجه عندي الديفينيسيون شنو كتقول لي؟ اف داله قابله للاشتقاق اذا فقط اذا وجد عدد حقيقي ال بحيث الليميت اش تنفير زيرو ديال اف ديال اكس زيرو بلس اش موان اف ديال اكس زيرو سور اكس موان او لا سور اش باردون سور اش هنايا سور اش ايغال ال. اوكي. دونك هنا اللي غادي يمشي يقلب في ديكور ولا غادي يقلب في بزاف د المراجع غادي يلقى اول حاجه كيعطيو هاد الديفينيسيون هاد ال ينتمي ليا لونسومبل ار. هاد الديفينيسيون هذا ماشي هو باش غادي نخدمو، حنا غادي نخدمو بهادي، غادي نخدمو بالليميت x تنفير x0 f de x moins f ديال x0 sur x moins x0 égale à l appartient à r. وهذه اللي عندي هنا اللي درت اولا هادو بجوج راها ديريفابيليتي. متفقين؟ ديريفابيليتي en un point. متفقين؟ ديريفابيليتي en un point. لا ديريفي منين جات؟ دونك لا ديريفي لا نوسيون ديريفي منين جات؟ اول حاجه الديريفي حنا غادي نسبقوا شي شويه الاحداث، ماشي مشكل. الديريفي عندها علاقه بلي فارياسيون دون فونكسيون. اوكي، دونك فونكسيون كرواسونت فونكسيون ديكرواسونت عندها علاقه بالديريفي بزاف. رجع للدرس اللي شفناه في الدوره الاولى الدرس الثاني. شنو تيقول لي اولا اللي شافوا كلشي في الدوره الاولى الدرس الثاني كيقول لي على ان اون فونكسيون راها كتكون اولا لي فارياسيون دي فونكسيون كرواسونت ولا ديكرواسونت سا ديبون على حساب لو طو دو فارياسيون. اوكي، ولو طو دو فارياسيون شنو تيقول لي؟ هو تي ديال اكس ايكغيك ايغال اف دو اكس موان اف ديال ايكغيك سور اكس موان ايكغيك. دونك هنا فاش قلت لكم في الدوره الاولى كنا كنحسبوا هذا، شنو قلت لكم؟ قلت لكم انني كنحسب اف دو اكس موان اف دو ايغريك سور اكس موان ايغريك افيك ان اوبجيكتيف. شنو هو الاوبجيكتيف ديالي؟ سي دو سامبليفي افيك اكس موان ايغريك. دونك هنا مثلا الا كانت عندي لا فونكسيون اكس او كاري اف دو اكس ايغال اكس او كاري، تندير على ان تي ديال اكس ايغريك اولا لو طو دو فارياسيون ايغال اف ديال اكس ناقص اف ديال ايغريك على اكس اكس ناقص ايغريك ايغال x au carré ناقص y au carré على x ناقص y إيجال x موان y فوا x بلس y على x موان y. وهادو باش يمشيو. دونك لوبجيكتيف ديالي سي دو سامبليفي افيك x موان y من الفوق ومن التحت. ملي كنسامبليفي x موان y قلت لكم علاش كنسامبليفي فيهم. قلت لك كنسامبليفي ب x موان y باسكو x و y الا خديتهم مثلا الا خديت اون فونكسيون على هاد الشكل هذا راه ما يمكنش ليا نعرف واش راها تزايديه ولا تناقصيه. نرجع عاوتاني اكثر، ملي شفتو اف ديال اكس ناقص اف ديال ايكغيك على اكس ناقص ايكغيك، هادي راه كنتو كتحسبوا بها الكويفيسيون ديريكتور دون دغوات. متفقين؟ ولي دغوات في لو بلان عندي جوج ديال لي تيب دو دغوات. عندي دغوات على هاد الشكل وعندي دغوات على هاد الشكل. كاين واحد اللي لا فالور ديالو كيطلع وواحد اللي لا فالور ديالو كيهبط. هاد اللي كيطلع ولا فونكسيون ولا دغوات كرواسونت كيكون الكوفيسيون ديريكتور ديالو سوبيريور ا زيرو، وهاد اللي كيهبط كيكون الكوفيسيون ديريكتور ديالو انفيريور ا زيرو. دونك ليدي جات من هادو بجوج. باش نشوف واش عندي واحد لا فونكسيون كرواسونت ولا ديكرواسونت شنو كندير؟ غادي خصني ناخد دو بوين من هاد لا كورب ونشوف المستقيم اللي بيناتهم واش كيطلع اولا كيهبط. مي المشكل هو انني الا كانت عندي لا فونكسيون كوربي بزاف مثلا هنا وخديت هاد النقطه وهاد النقطه هذه اللي عندي هنا، كنلقى على ان المستقيم ما تيبالايش ليا لا كورب ديال الداله. دونك شنو كيقول لي؟ كيقول لي خاصني ناخد هاد لي دو بوين مثلا البوين ا والبوين بي في لا كورب خاصني ناخدهم قرابين لبعضياتهم بزاف دو تيل سور ان لا بارتي اللي ما بيناتهم تكون
جزء مستقيمي باش نقدر نحسب ليه الكوفيسيون ديريكتور اللي هو لو طو دو فارياسيون. اوكي، هذا الا كان بوزيتيف راه لو كوفيسيون ديريكتور بوزيتيف غيكون كرواسون، واذا كان نيجاتيف غتكون عندي ديكرواسونط. دونك هنايا شنو كندير؟ هاد لي دو بوين ملي كناخذهم قراب لبعضياتهم، انا قلت كناخذهم قراب لو ماكسيموم بوسيبل. دونك لا ديفيرونس ديالهم اولا الفرق ديالهم ملي كنحسب الناقص ديالهم تيكون تقريبا ايكالا زيرو. وهنا كنعرف بلي المقام ما خاصش يكون فيه زيرو، داكشي علاش قلت لكم ديجا من قبل انني ديما كنحاول نختزل باكس ناقص ايكغيك باش نحيد هذاك الزيرو من التحت. اوكي متفقين؟ دونك هنايا شنو غادي خصني ندير؟ هنا هذا هو اللي كيخليني شنو كنجبد. دونك عندي اف ديال اكس ناقص اف ديال ايكغيك على اكس ناقص ايكغيك. دونك انا الا خديت النقطه اكس بغيت واحد النقطه اللي قريبه ليها. شكون هي النقطه اللي قريبه ليها؟ مثلا كناخذها هي اكس زيرو، وهنايا كناخذ اكس زيرو. دونك او بوين اكس زيرو كندير على هذا الشكل اف دو اكس ما اف دو اكس زيرو سيغ اكس ما اكس زيرو، وكناخذ ليميت اكس طونفير اكس زيرو. هاد ليميت اكس طونفير اكس زيرو هي اللي قلت كتعطيني اكس قريب بزاف الاكس صفر. الا كانت كتساوي لي واحد العدد ال كينتمي لونسومبل ال، كنقول لا فونكسيون ديريفابل او بوين اكس زيرو. الا كانت كتخالف لي هذا كنقول لا فونكسيون اي نون ديريفابل او بوين اكس زيرو. دونك الا كان عندي واحد ليكزامبل هنايا، مثلا اكزامبل قال لي اكزامبل étudier la dérivabilité de f au point x0 égale مثلا 1 avec f de x égale à 2x moins 1 sur x moins 2. ok. دونك هنا شنو غادي ندير؟ غادي نجي غادي ناخد ليميت x طونفيغ هاد x0 اللي هو 1 f ديال x ناقص f ديال x0 اللي هو f de 1 sur x moins x0 اللي هو x moins 1. وغادي نجي لنا غادي نحسب f de 1 égale 2 fois 1 moins 1 sur 1 moins 1. 2 fois 1 2 moins 1 c'est 1, ou 1 moins 1 1 moins 2 pardon c'est moins 1 donc égal à moins 1. donc هذا غادي يكون عندي égal limite x tend vers 1. ok. f de x هكا ناقص f ديال واحد هي ناقص واحد ها هي sur x moins 1 égal à f égal pardon égal limite x tend vers 1 f de x هي 2x moins 1 sur x moins 2 moins 1 هي plus 1 sur x moins 1. ok. égal limite x tend vers 1. هنايا عندي x moins 1 والفوق غتكون عندي 2x نوحد المقام 2x moins 1 plus x moins 2 sur x moins 2. ok. دونك هادشي égal باردون هنا واحد ليميت في الان لتحت تكون عندي x moins 1 fois x moins 2 والفوق يكون عندي 2x plus x اللي هي 3x moins 1 هي moins 3. donc égal limite x tend vers 1 3 facteur x moins 1 sur x moins 1 facteur x moins 2. وهذه غادي نختزل بها باش تحيد لي الزيرو كتبقى لي 3 sur x moins 2 je remplace par 1 1 moins 2 هي moins 1 donc égale 3 sur moins 1 égale à moins 3 appartient à R. donc ملي تلقى عدد كينتمي ل R تنقول donc هنايا f est dérivable au point x0 égale à 1 et le nombre dérivé f prime ديال 1 égale moins 3. ok. donc هكا باش كندير لا ديريفابيليتي في ان بوين. دونك الا قالوا لي étudier la dérivabilité de f au point x0 مثلا اولا au point x égale à 1 ولا au point a égale à 1 ملي كيحددوا لي النقطه راه ضروري نحسب الليميت x طونفيغ هذاك لو بوين اللي عطاوني f de x موان f de ديك النقطه على x موان هذا العدد هذا. متفقين؟ من بعد قلت كيف ما كان عندي في الليميت كان عندي الليميت اغوش الليميت ادغوات. دونك حتى هنا راه الا جيت شونجيت هاد الليميت هذا رديته في 1 بلس ولا في 1 موان غتكون عندي
لا ديريفابيليتي ا غوش لا ديريفابيليتي ا droite. غير غيكون عندي دابا الليميت x تنفيغ 1 بلس ديال f دو x موان f ديال x 0 sur x موان x 0. هنايا x 0 ا droite égal عوض ما غيكون عندي لو نومبر ديريفي f بريم ديال x 0 غتكون عندي f بريم ا droite ديال x 0 والليميت x تنفيغ x 0 pardon x تنفيغ x 0 moins f ديال x moins f de x 0 sur x moins x 0 غيكون f بريم ا غوش ديال x 0. اوكي متفقين؟ دونك هنا من بعد هادشي غادي نشوف interprétation جيومتريك. اوكي الانتربريتاسيون جيومتريك شنو كنت قلت هنا؟ الا رجعت لهنايا راه قلت لكم كو كنعتمد على دغوات متفقين وكناخد دو بوين دو تيل سور كو لا بارتي اونتر سي دو بوين سوا اون دغوات متفقين تكون واحد المستقيم. دونك هنا الا جيت ناخد واحد جوج نقط تقريبا قراب لبعضياتهم ورسم واحد المستقيم تيمر منهم بزاف يعني غيكون هو مستقيم اللي كيتقاطع مع هذاك المماس اولا مستقيم اللي كيتقاطع مع المنحنى في هذيك النقطه اللي هو المماس في هذيك النقطه. دونك هنايا الانتربريتاسيون جيومتريك ديال لا ديريفي كتقول لي على ان شنو غادي ندير باش نعرفها. شنو غندير؟ غنقول هنا هي تكون عباره عن مماس وهي تكون عباره عن طونجونت. اوكي هي لا طونجونت ولكن شنو غادي ندير اون بوز غادي نجي لهنايا وغادي ندير اون بوز هكذا غادي ندير اون بوز ايبسيلون اولا مثلا تيتا ديال اكس ايغال اف ديال اكس موان اف ديال اكس 0 سور اكس موان اكس 0 موان اف بريم ديال اكس 0. متفقين؟ وحنا كنعرفوا اون سي كو ليميت x تنفيغ x 0 ديال f ديال x موان f ديال x 0 sur x موان x 0 هي لا ديريفابيليتي و ايغال النومبر ديريفي. دونك f بريم ديال x 0 ايغال دونك الا درت دابا ليميت x تنفيغ x 0 ديال تيتا ديال x غتعطيني هي ليميت x تنفيغ x 0 f ديال x ناقص f ديال x 0 sur x موان x 0 موان اف بريم ديال اكس 0 ايغال هذا اللي عندي هنا ها هو كنعرفوه هو اكس هو اف بريم ديال اكس 0 موان اف بريم ديال اكس 0 ايغال 0. متفقين؟ دونك هنايا الا كان اكس كيقرب لاكس صفر راه هاد ليميت ديال تيتا كيعطيني 0. دونك هنايا او بوين دونك انا الا كنت في النقطه اكس 0 راه غادي يكون اكس في اكس 0 ماشي غير كيقرب ليه راه يكون تقريب فيه راه اكثر من هكا. دونك هنا هو بوين اكس 0 قلنا شنو غيكون عندي هاد الشيء اللي عندي هنا بلا ليميت حيت الليميت كيقول لي اكس كيقرب انا وصلته حتى لهاديك النقطه. دونك ما عنديش مشكل هنا بلا ما نحتاج نكتب داك الليميت. شنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا اف ديال اكس باردون غيبقى ليا اف ديال اكس متفقين اف ديال اكس ناقص اف ديال اكس 0 غادي نحيد غير ليميت على اكس ناقص اكس 0 موان اف بريم ديال اكس 0 ايغال 0 حيتاش انا في هذيك النقطه. وغادي ندي هذا للجهه الاخرى هذا الا ديتو للجهه الاخرى شنو غتولي عندي اف ديال اكس ناقص اف ديال اكس 0 سور اكس موان اكس 0 ايغال اف بريم ديال اكس 0. ومن بعد غادي نطلع هذا ونرجع اف ديال اكس 0 غادي نلقى على ان اف ديال اكس ايغال اف بريم ديال اكس 0 فاكتور اكس موان اكس 0 بلس اف ديال اكس 0 اي سي ليكواسيون دو لا طونجونت او بوين اكس 0 الا كانت اف ديريفابل. متفقين؟ دونك هنايا كنجي كندير اون ايكغيك كنعوض اف كنعوضها بايكغيك ايغال اف بريم ديال اكس 0 فاكتور اكس موان اكس 0 plus f ديال x 0 et l'équation متفقين et l'équation de la tangente au point x0 متفقين la tangente au point x0. ابخي شنو غادي ندير؟ غادي نجي غنقول مثلا هنايا اكزومبل وغادي نرجع ليكزومبل اللي كان عندي قبل. شنو لقينا؟ لقينا على ان ليميت x تنفيغ 1
ديال اف ديال اكس موان اف دو ان اوكي سور اكس موان 1 ايغال موان 3. دونك ليكواسيون تاع طونجونت هي y ايغال اف بريم، هادي راه قلنا هي اف بريم دو ان، اف بريم ديال اكس زيرو اللي هو الان فاكتور اكس موان اكس زيرو اللي هو الان بلوس اف ديال اكس زيرو اللي هو اف دو ان. اف بريم ديال ان هو موان 3 فاكتور اكس موان 1 بلوس اف دو ان، راه ديجا غادي نكونو حسبناه هنايا متفقين. باردون نرجع نشوفو شحال كيساوي اف دو ان، لقيناه هو موان 1 اوكي. دونك غادي نرجع لهنايا بلوس موان 1 اوكي ايغال هنايا هي موان 3 زيكس موان موان هي بلوس 3 موان 1 ايغال موان 3 زيكس بلوس 2 متفقين. دونك ليكواسيون دو لا طونجونت كتكون عندي هي هادي y ايغال موان 3 زيكس بلوس 2. دونك هنايا كنحدد ليكواسيون دو لا طونجونت اوكي. دونك هنا كتكون عندي ليكواسيون دو لا طونجونت اللي كنلقاها بطريقه ساهله. يكفي انني غير اللي خاصني نعرف عاوتاني اللي زدت شرط ليه هنايا هو ان ليكواسيون ولا اون دروات دون لو بلون عنده نقدر نقولوا عنده ثلاثه ديال لي بوزيسيون متفقين. يا اما غيكون عندي اوبليك يعني هكا مايل، يا اما غيكون عندي موازي محور الافاصيل وغيكون اوريزونتال، يا اما غيكون موازي محور الاراتيب وغيكون فيرتيكال هنايا اوبليك اوكي. دونك عندي هاد ثلاثه ديال لي كا. تيكون عندي اوبليك كتكون ليكواسيون ديالو هي y. هذا لا طونجونت اوبليك طونجونت هنايا ديجا كنخدم في الطونجونت اوكي. دونك هنايا طونجونت اوبليك غتكون ليكواسيون ديالو هي اللي شفنا من قبل، هي اف بريم ديال اكس زيرو فاكتور اكس موان اكس زيرو بلوس اف ديال اكس زيرو افيك هنايا اف بريم ديال اكس زيرو ديفيرونت كو سوا زيرو او لا بلوس او موان لانفيني متفقين. كتخرج ليا مختلفه على هذا. كيكون عندي هنا اوريزونتال كتكون ليكواسيون ديالو هي y ايغال اف ديال هنايا عاود اف بريم ديال اكس زيرو غتكون كيساوي زيرو. كيكون فيرتيكال كتكون ليكواسيون ديالو هي هادي اوكي. غتكون ليكواسيون ديالو هي هادي هي اكس ايغال اكس زيرو افيك اف بريم ديال اكس زيرو ايغال بلوس او موان لانفيني متفقين. دونك عندي ثلاثه ديال الحالات. الا خرجت ليا اف بريم ديال اكس زيرو ايغال ال ديفيرون دو زيرو بلوس او موان لانفيني كنقول على ان طونجونت راه اوبليك وليكواسيون ديالو y ايغال اف بريم دو اكس زيرو اكس موان اكس زيرو بلوس اف دو اكس زيرو. الا كان عندي طونجونت اوريزونتال راه خاص تكون عندي ليكواسيون ديالو اولا غادي تكون عندي ليكواسيون ديالو هي y ايغال اف ديال اكس زيرو افيك اف بريم ديال اكس زيرو ايغال زيرو هنا. وإلا كان عندي اف بريم ديال اكس زيرو خرج ليا اولا هذاك الليميت اكس طونفيغ اكس زيرو على اكس طونفيغ اكس زيرو اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو سور اكس موان اكس زيرو اللي هو هاد اف بريم دو اكس. هنا راه افيك فهادشي كله متفقين ليميت اكس طونفيغ اكس زيرو اف ديال اكس ناقص اف ديال اكس زيرو سور اكس موان اكس زيرو راه ايغال اف بريم ديال اكس زيرو. دونك هاد اف بريم راه هو هاد الليميت هذا. دونك الا لقيتو كيخرج ليا عدد كيخالف زيرو بلس لانفيني راه يكون عندي طونجونت اوبليك. الا خرج ليا زيرو طونجونت اوريزونتال. والا خرج ليا بلوس او موان لانفيني غيكون عندي طونجونت فيرتيكال اوكي. دونك هنايا سالينا لا ديريفابيليتي في بوين. دونك هنا هضرنا على ديريفابيليتي في بوين l'interprétation géométrique ديالها. la dérivabilité في بوين تقول لي est-ce que la fonction est dérivable au point ولا étudier la dérivabilité de f de x au point x0. ما كنتذاكرش معاه كنمشي كنحسب الليميت اكس طونفير اكس زيرو اف دو اكس موان اف دو اكس زيرو سور اكس موان اكس زيرو. وهداك الشيء اللي غادي يخرج ليا راه هو اف بريم ديال اكس زيرو اوكي متفقين. داكشي اللي غيخرج هو اف بريم ديال اكس زيرو. لانتربريتاسيون جيومتريك راه كيكون عندي طونجونت. غير هاد الطونجونت كيفاش داير عندي ثلاثه د الحالات. الا خرج ليا اف بريم ديال اكس زيرو هنايا الا خرج ليا داك الليميت خرج ليا كيساوي عدد كيخالف صفر بلس لانفيني اولا موان لانفيني. هنا كنقول على ان عندي طونجونت اوبليك يعني مايل سوا كيطلع كيهبط ما عنديش مشكل المهم غيكون مايل. الا خرج ليا اف بريم ديال اكس زيرو ايغال زيرو تما كنقول انني عندي طونجونت اوريزونتال متفقين. اما الا خرج ليا اف بريم ديال اكس زيرو ايغال بلوس او موان لانفيني
تما شنو تنقول على انني عندي واحد الطونجونت اللي هو غيكون طونجونت فيرتيكال واللي ليكواسيون ديالو هي x ايكال x زيرو. متفقين؟ دونك ناخذ واحد ليكزومبل هنايا. عندي اف دو اكس، ناخذ واحد ليكزومبل اللي تكون فيه ادغوات و اغوش. دونك هنايا عندي اف ديال اكس ايكال، هذا اكزومبل متفقين، اف دو اكس ايكال x au carré plus valeur absolue de x. هنايا قال لي étudier la dérivabilité à gauche et à droite de 0. donc هنايا dérivabilité هنايا étudier la dérivabilité à gauche et à droite de x0 égale 0. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نحسب ليميت x تنفيغ 0 بلس f ديال x ناقص f ديال x0 sur x moins x0. اوكي ايكال ليميت x تنفيغ 0 بلس f ديال x هي x au carré plus valeur absolue de x moins f ديال f هذا ديال 0 هادو 0 moins f ديال 0 f ديال 0 égale 0 au carré plus valeur absolue de 0 égale 0. ok دونك هنا moins 0 sur x moins 0 اللي هو x. دونك كتعطيني هي ليميت x تنفيغ 0 بلس x au carré plus valeur absolue de x sur x. دابا لو بروبليم خاصني نختزل بهاد الاكس مع هاد الاكس من الفوق. دونك هنا باش نختزل بهاد الاكس خاصني نعمل الفوق، ماشي نجي نختزل نحيد واحد من هنا ومن هنا. عندي البلوس خصني حتى نعمل باش يولي عندي الضرب. اوكي دونك هنا باش نعمل عندي مشكل في لا فالور ابسولي، خاصني نحيد هذاك لا فالور ابسولي. دونك لا فالور ابسولي الا بغيت نحيدو شنو كندير؟ قلت لكم ديما باش نحيد لا فالور ابسولي طابلو دو سين موان لانفيني بلس لانفيني، وبغيت اكس ايكال 0 في الزيرو موان وهنا عندو البلس. دونك الا كانت في 0 بلس يعني العدد اللي كبر من الزيرو مباشرة لو سين الي بوزيتيف، دونك هاد اكس غيكون بوزيتيف. دونك كتولي عندي هي الليميت. دونك هنا الليميت اكس تنفيغ 0 بلس ديال اكس او كاري بلس اكس سور اكس اللي كتساوي ليا هي الليميت اكس تنفيغ 0 بلس ديال اكس فاكتور اكس بلس 1 اوكي سور اكس، تمشي اكس مع اكس يبقى لي اكس بلس 1 نعوض بزيرو، 0 زائد 1 ايكال 1. باغ كونطخ الا حسبت دابا ليميت اكس تنفيغ 0 موان ديال اف ديال اكس ناقص اف ديال 0 سور اكس موان 0 حتى هي غتعطيني ليميت اكس تنفيغ 0 موان ديال اكس او كاري بلس فالور ابسولي دو اكس سور اكس. اوكي ولكن هنا 0 موان صغر منه الزيرو الي نيجاتيف اولا الاكس الي نيجاتيف. دونك هنا تولي عندي هي ايكال ليميت اكس تنفيغ 0 موان اوكي ديال اش ديال اكس او كاري. باش نحيد لا فالور ابسولي غادي يبان واحد الموان هي موان اكس سور اكس ايكال ليميت في 0 موان ديال اكس فاكتور اكس موان 1 سور اكس يمشي هذا مع هذا ونعوض بزيرو، 0 موان 1 ايكال موان 1. وهنا كنرد البال على ان الليميت اغوش كيخالف ليا الليميت ادغوات. الليميت ادغوات خرج لينا واحد والليميت اغوش خرج لينا واحد في ادغوات وخرج لينا اغوش موان 1. دونك هنا ملي تيكون عندي الليميت اغوش كيخالف الليميت ادغوات شنو تنقول؟ دونك هنايا اف بريم ادغوات ديال 0 ايكال 1 ديفيرونت ديال اف بريم ديال 0 اغوش اللي ايكال موان 1. دونك هنا الا ما كانوش بحال بحال تنقول اف اي نون ديريفابل au point x0 égale 0 اولا au point 0. متفقين؟ دونك باش تكون عندي اف ديريفابل اغوش ديريفابل اللي هي راه هنا ابارتيان ا ار، هذا ابارتيان ار. دونك اف ديريفابل ا droite de x0 ديريفابل ا gauche de x0 et non ديريفابل في الزيرو. متفقين؟ ديريفابل ا droite de 0 ا gauche de 0 مي نون ديريفابل في الزيرو. متفقين؟ العدد اللي كبر من الصفر راه قابل للاشتقاق فيه، اللي صغر من الصفر مباشرة قابل للاشتقاق فيه، ولكن في الصفر راها غير قابلة
ديال الاشتقاق. دونك هكذا كنخدم. دونك لا بارتي اللي كتجي من مور هادشي شنو هي؟ هي واش غادي يكون عندي لا ديريفابيليتي سور ان انترفال او لا. هي لا كيسيون اللي كتحطوا ليكم بزاف كتلقاو فيها مشاكل، هي ايتوديي لا ديريفابيليتي دو اف دو اكس. متفقين؟ هنا باش تكون عندي اف ديريفابل على واحد المجال، راه شنو تنقول؟ يعني خاصها تكون قابلة للاشتقاق على جميع النقط ديال المجال. دونك الا خديت المجال واحد حتى لزيرو، راه باش تكون اف قابلة للاشتقاق على جميع النقط ديال المجال، وانا كنعرف بلا غير ما بين 0.0001 و 0.00011 راه كاينه اون انفينيتي دو بوين. دونك باش نمشي نبقى نحسب ديما ليميت اف دو اي ليميت اكس طونفيغ اكس 0 اف دو اكس ما اف دو اكس 0 سور اكس ما اكس 0 في كاع النقاط وانا عندي اون انفينيتي دو بوين، راه ما عمرني نسالي حتى نموت. دونك هنايا ما نقدرش ندير هاد الطريقه هادي، حيت هنا ما نقدرش نتبع المجال نقطه بنقطه. دونك هنا عندي واحد القواعد، عندي 3 ديال القواعد معروفين. شنو هو؟ اول حاجه القاعده الاولى كتقول لي لي بولينوم sont dérivables sur R. domaine définition ديالهم R و dérivables sur R. الثانية les fonctions rationnelles sont dérivables حتى هما sur leur domaine de définition. يعني إلا كان الدومين ديفينيسيون ديالها هو ار ما عدا 3 ولا ار ما عدا 4 و 5، راه هادي ديريفابل عليه كيلكو سوا، راه ما كاينش مشكل، راه ديريفابل في اي نقطة في هذاك المجال. لي فونكسيون 3 عندي راسين دو اف. متفقين؟ راه كيكونوا ديريفابل سور دي ديال راسين دو اف. متفقين؟ راسين دو اف صوف مثلا ما عرفتش هادي، باردون نعاود بشي طريقة أخرى. هنايا 3 راه كتكون عندي إلا كانت عندي غاسين أوكي، راه كتكون ديريفابل، هادي راه غتكون ديريفابل سور الدومين ديفينيسيون أوكي. هي اف إيكال غاسين ديال شي حاجة هنايا غتكون ديريفابل على الدومين ديفينيسيون ديالها صوف واحد العدد. منين كتبدا ديما ملي تيكون عندي الراسين راه كنلقى على ان الدومين ديفينيسيون هو ان بلس لانفيني ان موان لانفيني ان، اولا كنلقاه هو المجال 1 5. دونك لي بورن مثلا الا كان عندي ا بي على هذا الشكل، هذا هو الدومين ديفينيسيون، راه اف كتكون ديريفابل على ا بي اوفير. ديما لي بورن كنخرجهم. متفقين؟ لي بورن كنحيدهم من هادوك لي فونكسيون اللي تيكون فيهم الراسين اوكي. دونك هنايا ملي تعطاني واحد لا فونكسيون مثلا اف دو اكس ايكال 3 اكس اوكي، 3 اكس او كاري موان 2 اكس بلس 1، تيقول لي étudier la dérivabilité de f. شنو تنقول؟ on a دي ديال اف ايكال ر اي اف est une polynôme. متفقين؟ دونك هنا اوتوماتيكمون اف est dérivable sur R. صافي وكندوز. متفقين؟ انا درت ايتود ديريفابيليتي اف ديريفابل سور ار، دونك عرفت المجال اللي اف كتكون ديريفابل عليه اوكي. الا كانت عندي مثلا اف ديال اكس كتساوي 3 اكس ناقص 1 على اكس او كاري زائد 1، هنا دي ديال اف حتى هادي كيساوي ليا ار، لان اكس او كاري زائد 1 راه ديما كيخالف صفر. هادي فغي بوغ توت اكس ابارتيان ار. ودونك هذه حتى هي غتكون ديريفابل سور ار اللي هو اولا سور دي ديال اف سور ار ايكال دي ديال اف. علاش؟ فونكسيون راسيونيل. متفقين؟ سي اون فونكسيون راسيونيل. اللي نقدر نزيدكم هنايا هو ان الكوسينوس ديال اكس ديريفابل سور ار، سينوس ديال اكس ديريفابل سور ار، اي الطونجونت ديال اكس راه حتى هو ديريفابل سور ار صوف بي سور دو بلس بي سور دو بلس كا بي كا ابارتيان
Z. اوكي K appartient Z. اوكي دونك هادو هما اللي عندي. دونك من بعد الا كنت كنقول انا دابا هضرت على لا ديريفابيليتي في ان انترفال كامل، دونك شنو غادي يبقى ليا؟ خصني هنايا غيبقى خاصني نعرف لا ديريفي فين، غيبقى خاصني نعرف دابا لا ديريفابيليتي في هذاك الانترفال اللي كنقول ديريفابيليتي فيه كنعرفها، كنعرف بانه ديريفابل. ولكن واش كاينه شي حاجه اللي كتعطيني لو نومبر ديريفي في شاك بوين ديال الانترفال؟ هذيك اللي كتعطيني لو نومبر ديريفي في شاك بوين هي الفونكسيون ديريفي. والفونكسيون ديريفي عندها واحد المجموعه من العلاقات. اول حاجه نبداو بلي زوبيراسيون، وهي اللي كنرمزوا ليها ب اف بريم دو اكس. دونك فونكسيون ديريفي اف بريم ديال اكس هي هذه اللي كنبغي نحسب. عندي واحد المجموعه د العلاقات. عندي الا كانت عندي اف دو اكس بلس جي دو اكس وبغيت نحسب ليهم فونكسيون ديريفي، راه هي اف بريم دو اكس بلس جي بريم دو اكس. الا كانت عندي باردون نكتبهم هكا باش ما نخلطوهمش بزاف، هكا كيجيو حسن. الا كانت عندي او ديال اكس بلس في ديال اكس بريم، الديريفي ديالهم راه هي او بريم ديال اكس بلس في بريم ديال اكس. الا كانت عندي او ديال اكس فوا في ديال اكس، كان عندي الضرب بريم راه كيساوي لي هو او بريم فوا في بلس او فوا في بريم. اوكي الا كانت عندي او سور في هنايا ديال اكس بريم و في ديفيرون دو زيرو، اوكي راه كتساوي لي هي او بريم فوا في موان او فوا في بريم سور في او كار. الا كانت عندي ان سور في بريم ديال اكس راه هي موان في بريم سور في او كاري. الا كانت عندي او على بيسونس ان بريم راه هي ان في او بريم فوا او على بيسونس ان موان ان. دونك هادو مجموعه ديال القواعد. وعندي عاود الا كانت عندي غاسين ديال او بريم راه كتساوي ليا هي او بريم سور دو غاسين دو او. اوكي دونك هادو قواعد عندي هما اللي فيهم لي زوبيراسيون سور لي فونكسيون. وكيجي عاوتاني كيكون عندي لي زو اولا لي فونكسيون ايزوال. هنايا مثلا عندي اكس راه واحد، اكس او كاري هي دو اكس، اكس على بيسونس ان هي ان فوا اكس على بيسونس ان موان ان. racine de x هي 1 sur 2 racine de x. 1 sur x هي moins 1 sur x au carré. وهنايا إلا كانت عندي كوسينوس ديال x هنا f f prime f f prime. كوسينوس دو x هي moins sinus de x. sinus de x هي كوسينوس دو x. tangente de x هي 1 sur cos au carré de x أولا 1 plus tangente au carré de x. اوكي وعندي عاود sinus ديال ax plus b égale à a égale à moins a égale pardon égale à a. على هنايا égale à a cosinus ديال ax plus b. cosinus ديال ax plus b égale à moins a sinus ديال ax plus b. اوكي دونك هادو هما لي فونكسيون اللي غادي نخدم بهم بور كالكولي الفونكسيون ديريفي ديال شاك فونكسيون كانت عندي هنايا. اوكي دونك هنا هادو هما باش كنخدم ملي كيقول لي كالكولي اف بريم دو اكس اولا لا فونكسيون ديريفي. دونك هنا اللي بغينا نشدوه في هاد لا فيديو هذا شنو هو ملي يقولوا لي étudier la dérivabilité في بوان، غنمشي نحسب ليميت x تنفير x 0 f de x moins f de x 0 sur x moins x 0 تخرج ليا هي f بريم ديال x 0 ونخدم بها. الا خرجت ليا l appartient r كيف ما قلت في الديفينيسيون كنقول f est dérivable au point x 0. اما الا خرجت بلوز او موان لانفيني بلوس لانفيني اولا موان لانفيني تنقول il est non dérivable. كيف ما عندي ديريفابيليتي ولا عندي ليميت في بوان وعندي ليميت اغوش ليميت ادروات، عندي ديريفابيليتي اغوش ديريفابيليتي ادروات. دونك الا حسبت ليميت x تنفير x 0 بلس f دو x موان f دو x 0 على x موان x 0 خرجت ليا l تنقول على انها ديريفابل ادروات. وإلا خرجت ليا عاوتاني ليميت x تنفير x 0 موان f دو x موان f دو x 0 سور x موان x 0 خرجت ليا حتى هي واحد l بريم تنقول راها ديريفابل حتى هي. تنقول لا فونكسيون ديريفابل اغوش. متفقين؟ وإلا كانت عندي اف بريم ديال x 0 ادروات ايكال اف بريم ديال x 0 اغوش تنقول لا فونكسيون ديريفابل او بوين x 0. اوكي
الانتربريتاسيون جيومتريك هنايا شنو كتقول لي؟ الانتربريتاسيون جيومتريك ديال هادشي هو انني عندي اون فونكسيون، او لا عندي هنايا الانتربريتاسيون جيومتريك هو انني عندي اون طونجونت متفقين دو لا كورب سي ديال اف متفقين هنايا. دونك هاد لا طونجونت هادي راه عندي قلت لكم ثلاثه ديال الحالات، يا اما تكون اوبليك فيرتيكال اوريزونتال. تكون اوبليك الا كانت اف بريم ديال اكس زيرو اولا للخارج ديال داك الليميت كيساوي ليا واحد العدد لي ديفيرون دو زيرو متفقين. كتكون عندي اوريزونتال الا خرج ليا اف بريم ديال اكس زيرو ايكال زيرو. كتكون عندي فيرتيكال الا خرج ليا اف بريم ديال اكس زيرو اولا داك ليميت كيساوي ليا بلوز او موان لانفيني. اوكي. اما الا كانت عندي اغوش ادغوات، هذه نسيت ما هضرتش عليها قبيله، الا كانت عندي اغوش ادغوات عوض ما كنقول طونجونت يعني عندي غير اغوش غير جهه، كيكون عندي دومي طونجونت كيبدا من ديك البوان كيمشي اغوش، ولا دغوات كيبدا من ديك البوان تيمشي ادغوات ديال البوان. دونك تيكون عندي دو دومي طونجونت متفقين. دونك هنا من بعد شفنا الديريفابيليتي في واحد الانترفال، قلت كتكون عندي اون فونكسيون ديريفابل سور ان انترفال الا كانت ديريفابل سور شاك بوين دو لانترفال متفقين. وهذه هي اللي كتخليني انني نحسب لا فونكسيون ديريفي، وهي اللي عطينا عليها واحد المجموعه ديال العلاقات اللي كنخدموا بهم باش كنحسب لا فونكسيون ديريفي. اوكي. نتمنى هذا يكون مزيان، هذا الشرح هذا يكون وصل لكم. اللي ما فهمش شي حاجه عاود دابا يركز ليا على لا بارتي اللي ما فهماش بالضبط، وباش ملي ندير في دي زيكزارسيس تما فين غيقول لي هذه هي اللي ما فهمتهاش، هذه هي اللي ما فهمتهاش، وهذه شنو غادي ندير هنا، هذه شنو غادي دير هنا. اوكي. باش ملي نعاود ندير ان فيديو اخر ولا شي حاجه اخرى هكا نحاول نسيبلي دابا عطيت كلشي تقريبا ريزومي ديال الكور، مازال ما عطيتش لي زابليكاسيون. فايش غادي نحتاج لا فونكسيون ديريفي بور ديتيرميني لي فارياسيون. غادي نشوف هي راه ساهله، غير كنحسب لا فونكسيون ديريفي كنشوف لو سين ديالها. سي لا فونكسيون ديريفي بوزيتيف لا فونكسيون اف اي كروسونت، سي لا فونكسيون اف بريم النيجاتيف ولا لا فونكسيون ديريفي نيجاتيف لا فونكسيون اف دي كروسونت. هذه ساهله ما فيها حتى شي حاجه. وعاد غادي نشوفوا اننا وقتاش كنحددوا لي زيكستريمون صافي فالور ماكسيموم فالور مينيمال كنجبدهم من طابلو دو فارياسيون راه باينين. الا كانت لا فونكسيون كروسونت ديكروسونت راه كطلعتها لعند واحد العدد وكتهبط، هذاك العدد راه غيكون ان فالور ماكسيمال. سينون الا كانت ديكروسونت كروسونت وكتهبط حتى لعند واحد العدد وكتطلع، راه هذاك العدد غيكون فالور مينيمال. هادو اي سون سامبل متفقين. دونك الا شدينا هادشي الاول داكشي اللي من بعد كيبقى غير كالكول دو سين ايكواسيون ان ايكواسيون، هادشي اللي كاين متفقين. دونك كنتمنى هذا الفيديو انه يكون وصل اولا قرب لكم لا نوسيون ديريفي، وكنتمنى اللي كاين شي مشكل ولا شي حاجه اللي مازال ما بانتش حتى هي تقولوها ليا باش يلاه نعرف نصحح لي لاكون ديالكم ونعرفوا نوصلوا انكم تفهموا لهذا الدرس هذا. وان شاء الله مع فيديو اخر اللي نشرح فيه المشاكل اللي مازالين.